حاجة ثاني، كيفاش ممثل خريج ما باليش معهد ولا قامه كما نقولوا حنايا يقبلها لنفسه يجوز مع نوميديا للزوم ولا يجوز مع شخص ثاني؟ يعني انا ما قدرتش ن imaginer ها كيفاش نتايا بقامتك تهبط.